تبارك الله خوتي، تبارك الله. الخير ديال الماء، خير ديال الماء، تبارك الله. الدنيا عمرت عمرت عمرت. تبارك الله. شوف البير ديالنا، ها هو عامرة، ما عمرو ما عمر بحال هكا. ها هو، ها هو الماء تبارك الله عامر عامر حتى الفوق. ها تبارك الله على البير، ما كعمر ما كان شحال من عام ما كانش عامر بحال هكا. الله الا سبحان الله، اول عام نلقاو عامر حتى الفوق. دابا كلشي تخروض مع الماء ديال الشتا والحمله بحال هكاك. دابا ولينا كنقلبوها على الجيران الماء نسقيوه، راه عندهم الصوندا هذوك كنسقيو الماء باش نقضيو ما ديال الشرب باش نجيبو من جهة اخرى. المهم تبارك الله هاد العام راه الحمد لله والشكر لله، الخير ديال الماء. البير ديالنا ما عمر، انا نقول لكم شحال من عام تا كطلي على كطلي الكاع ديال البير واش تلقاي تشوفي شي بركة لتحت. دابا تبارك الله عامر حتى الفم، الحمد لله ديال الفضل ديال سيدي ربي. الخير ديال الماء ها نتوما خوتي، تبارك الله تبارك الله، الخير ديال الماء والخير ديال بسم الله. وانتم اخوتي راه نزرع واحد البصيلات. ها مشاهدينا، ها هي بصيلة حدا زرعوا زيدوها بصلة بال like و subscribe وقليم. انا بديت لها، شوفي شوفي. اي مزيانه كتفهمي كتعرفي. نتوما خوتي واحد ودرت تعاليق. بقاو عندي ملي كينوضوا كنجي نزرعهم هنايا حدا خواتاتهم. لا مش زرعنا شا مشاهدينا، بقى عا بالجوع. هي تهضر كاع ما تقوليها، الله يهديك. واش ما نقولهاش؟ لا اسكتي ما تدويش، ضربي على الفيديو ولا عاودي بركتي ولا عاودتي. ما مسحتوش. ايوا صافي ضربي ولا عاودي بحال الاول. like و subscribe جرس التعليق. بديتي هنشوف هنشوف هنشوف. الله اكبر الله اكبر، ما تضريتي يا بنيتي. وانتم اخوتي انا وعايده حنا ثاني خدامين كنزرعوا هاد البصله هاد العساله كاع هادشي. ها القفايل ديال بلا ما كنقلبوا عليهم ما كنلقاوش. بقى شي واحد بناه، شي واحد خلاه وما بغاش يعطيه. راه كتكون حتى كتنوض وعاد كنقول نزرعها بعدا خلاص باش كتقعدها. ياك عايدة. مبينة شي. ايوا مزيان. ما نتحركش. اللي بالك دوري هكا الكاميرا، دوري تليفون دام. دوري هكا دوري هكا. البصله ديالنا شتي البصله كي ولات، ها هي زيانت هادي. نزرع هادي كاع هاد الكريمات راه نايضين. ماشي كتباني مزيان. انا بعد مزيان، لا بعد انا مزيان ياكي اتباني مزيان. كيبان كلشي، كيبان الطبيعة والمنظر والمنظر المنظر يا سلام. ودرنا like و subscribe وجرس التعليق. الله يحفظكم. الله يحفظكم ويسهل عليكم اخوتي. واش خواتك؟ هذيك خواتاتي عائلاتي وصحاباتي كلشي. والعيالات ما صحابكش؟ صحاباتك عيالات هما صحابات. هي باز. يلا كتباني. كان بان لك ما تبانيش من الجنب. ما كتضحكي. ضحكتيني. نمسح هاد الفيديو نعاودو من الاول. لا بركي عليه ولا عاودي. ما كتبانيش. بركي عاودي. لا. هو عاودي. بركي ولا مزيان. مزيان. انا ما نعرف ما نعرف. ندير like و subscribe والجرس وقليب. يا خوتي يا خواتاتي يا حباباتي. نمشي معاك نعاونك شوية. تعاونيني غير بصايلاتهم. بصيلات هما يعاونوك. ساهلين، قربي قربي شوف. واش تشوف طيحني هذاك الاخرى. ما اجي لهنا البطاطا. كتبانيش. نعاود من الاول بو. اذا كنلعبوا انا. عاود من الاول. Like. حنا زرعنا واحد البصايلات، قربي قربي شوف، زرعنا واحد البصايلات مع خواتي. كدير بحال التمثيل لك شحال كشري. زرعنا الحبوبات ديال البصله اللي كانت عندنا نايضه، ها هما وهادو راه نايضين. ايوا الحمد لله، واحد الكريمات ان شاء الله الا بقى العمر راه خدام فينا. والدنيا راه سبحان الله الجو كي داير، راه فيه الجو ديال الشتا. الله يعطينا قد النفع يا ربي. كضحكي يا عين وجات راه باقي نصبنا ها. تقلبيها من الجهة الاخرى وديري بحال هكذا بحال. كرامات ديالنا. غادي يولي فيديو زوين. صافي داك الشيء اللي كاين. بحال هكذا بحال هكذا. شوف اخوتي هذوك البصيلات اللي زرعت انا غنرشهم. انتم اخوتي انا رشيت، انا سقيتهم باش ربي الحال باقي مازال حال الشتا فيه كاينه. ايوا نرشوهم بعدا باش يتقعدوا وينوضوا. السلام عليكم اخوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. السلام عليكم تمام تعنام تهنا لاباس غورون العائلة صاحبني تيشراني هذاك عزان. نتمنى هذا اختي اللايك عندك التعليقات كنت حدمونا يسر غيفون. ايوا تاتي رباتي. المهم راه تعطلنا عليكم شوية، راه غنلوحو ثاني شي فيديو ان شاء الله لكتاب صورنا معاكم شي فيديو باش تفرجوا فيه، نتمنى يعجبكم. ديروا لنا لايك وتعليقات رباتي نغافي تسلموا لنا يقبل العمل يضرب يغفر الذنوب ان شاء الله. الطاجين قربه عينا قربه المصورة ديالها الطاجين ديالنا ها هو، ها الطويجين ديالنا ديال المغرب ان شاء الله ها هو. راه المهم بنادم راه شوية كيبغي يغمس، ها هو الطويجين. هاد الايامات اخوتي، هاد الايامات ديال المهم الخر ديال رمضان كيكون خصو يدير شي حاجة اخرى يبدل، مرة طويجين مرة الفيسه مرة كسكسو على حسب. المهم اكثر هي الطاجين. الخميره العجينة ديالنا ان شاء الله نخبزوها ان شاء الله في الفران. نتمنى ترباتينا راه تسجلتي تاخذ تعليقاتك ندحك مولانا يسترغيكم داخل المغرب وخارج المغرب. والمهم الفطور ان شاء الله داير كاع. ايوا ترباتين هاتي مشي لنا. ايوا نتوما اخوتي الطوجين ديالنا هو الفطور ديالنا. نتوما اخوتي رجعنا الايام قبل رمضان ولينا كنفطروا بالطويجنات مع الشليضات. الله يجعل البركة. راه يا بنات عايدة كاع ما تقلق، عايدة دار بالي. انا الفطور ديالنا يعجبكم قبلوا علينا اخوتي، والخير كله في ديوركم. يا اختي شجعتي انت الله انت تعليقاتك كنت حفظ مولانا يستر غيفون اتي باتين كله. قربي عايدة قربي زيدي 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 زيدي. اوه شتي ها العصير ديالنا، ها الطويجين، ها الشلاضه، ها حريره. الله يجعل البركة. شتي مزيان صافي. شكرا توديو لنا اللايك وتعليقاتك نحفظ مولانا. باقي من برك وكيفاش كدير؟ صافي بركتي بركي بركي. وكيفاش كدير؟ صافي بركي بركتي يا بركة وحده.